ليبلوكم أيكم أحسن عملا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا عدلا وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله العظيم خلقا وخلقا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين اتبعوه قالبا وقلبا. أما بعد، فيا معشر الإخوان، إن من آداب المعاشرة الإسلامية آداب اللقاء والتحية والمصاحبة والمواخاة في الأحبة، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا انتهى أحدكم إلى مجلس فليسلم، فإن بدا له أن يجلس فيجلس، ثم إذا قام فليسلم، فليست الأولى أحق بالثانية. وقال عليه الصلاة والسلام: إذا استأذن أحدكم ثلاثا فلم يؤذن له فليرجع. وقال عليه الصلاة والسلام: المجالس بالأمانة. وقال عليه الصلاة والسلام: المرء على دين خليله، فلينظر أحدكم من يخالل. وقال عليه الصلاة والسلام: أوثق عرى الإيمان الحب في الله والبغض في الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.